السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في توبوغرافي فاسيل. غادي نحاولوا نكملوا التصحيح ديال البروف 2019 ديال دوزيام اني في انفورماسيون، وغادي نصحوا التمرين الثالث. التمرين الثالث يعني البرانسيب ديالو هو الكالكول دو سيرفاس اي بيريمتر، ياك بلا ميثود بولار، حيت القضيه فيها لي زونغل و لي ديستونس. دونك حيت ما عندناش لي كوردوني، دونك غادي نقولوا راه غادي نحسبوهم بلا ميثود بولار. فوالا انا غنشوف لي بروف هنايا، ياك المهم نجي نهضر كلها نجي داكشي الاول، ياك داكشي الاول ما عندنا به غرض. اشنو غادي نشوفو؟ غادي نشوفو الشيما، ياك نحاول نشوفو الشيما، ها هي، ياك نحاول نشوفو الشيما كيفاش دايره، ونشوفو الطابلو. ياك الطابلو شنو كيقول ليا؟ كيقول ليا انا ستاسيوني في البوان اس، ياك شفت الزيرو في البوان ا، يعني فيكسيت الزيرو ديالي في البوان ا، ياك فيكسيت الزيرو ودرت واحد لا ديستونس، ياك في البوان ا، وعاوتاني مشيت عاوتاني وكيعطيني واحد الدينيفلي، فهمتي؟ الدينيفلي يعني بشحال طالعه ولا بشحال نازله لو بوان ا على لو بوان اس. مثلا هنايا نازله لو بوان ا نازله على لو بوان اس ب2.5 متر، ياك عاوتاني مشينا لبي وشفنا واحد لا فيكتوير وشفنا واحد لا ديستونس، يعني عاوتاني مشينا لسي شفنا واحد لا فيكتوير وشفنا واحد لا ديستونس. هاهما هنايا باش تشوفوهم، فهمتي؟ هاهما هنايا دونك ها لا فيكتوير زيرو تجي شحال 55 622، وغادي هاد الدينيفلي هاد ديستونس سويفون لا بونت ها لا كوت، دونك لا ديستونس، ياك حيت انا عندي هاد الجيمي، دونك غادي نكون خدام بالديستونس سويفون لا بونت ماشي بالديستونس اوريزونتال، ياك نفس الحاجه. هاد المساله هادي ممكن تحط في البراتيك، فهمتي؟ ممكن تحط في البراتيك، ممكن تجيب كدا ستاسيوني ليا ماتيرياليزي ليا واحد سميتو واحد البقعه وجبد لي السيرفاس ديالها البيريمتر ديالها، فهمتي؟ دونك شنو هو السؤال الاول؟ دونك انا مادام عندي هاد الزيرو هادو، اشنو هو السؤال الاول؟ كالكولي لي زونغل او سومي اس، ياك يعني بغيت نكالكولي لي زونغل. اين اونغل اللي بغيت نكالكولي لونغل ا اس بي، دونك هادي، ياك وبغيت نكالكولي عاوتاني بي اس سي هادي، ياك عاوتاني سي اس دي هادي، عاوتاني دي اس او هادي، وعاوتاني هادي. فوالا هادشي بسيط، يحد الساعه هادشي بسيط. اشنو كنعرف فاش كيكون عندي انا لي ليكتور وكنبغي نجبد لي زونغل؟ مثلا الفا هي اش، هي ليكتور ديكستريميتي موان ليكتور دوريجين، فهمتي؟ ليكتور ديكستريميتي موان ليكتور دوريجين، يعني بكل بساطه ما تحتاجش نتايا مثلا شي يقول لك لونغل هنايا، ما تحتاجش تعقد الامور. ديكستريميتي موان لوريجين كنقضي الغرض. نيشان اجي نمشي هنايا باش نحط لي شيفر اللي خصهم يكونوا باش حتى التصحيح يكون عنده معنى. اشنو غادي ندير؟ يعني انا عندي هنا الزيرو، هنا قريت 55 622 ها لوريجين، ياك هادي باش تجي وانا نشوف هادي بغيت انا هاد لونغل، دونك ها ليكستريميتي ها لوريجين، دونك بغيت ندير 55 622 موان صفر، هي نفسها هادي. دونك هادي هاد لونغل هي اش؟ هاد لونغل هادي هي 55، طبعا هاد الالفا هادي كتساوي 55.622 غراد، ياك بالنسبه للاخرى شنو غادي ندير؟ 174.22 موان 55.622. علاش؟ حيت انا بغيت هاد الجوج، ياك بالنسبه لهاد الجوج انا بديت بهادي وساليت بهادي، دونك هادي هي لوريجين وهادي هي ليكستريميتي، دونك بغيت ندير هادي موان هادي. فوالا هانتا بغيت ندير 174.22 موان 55.622، عطاتني 118، عطاتني 118.606 غراد، ياك نفس الحاجه بحال بديت من هادي وساليت من هادي على ليكستريميتي على لوريجين، انا نفس الحاجه اللي شاكي بخايب كيتعاود. دونك 256 256
فاصلة 837 موان 174 فاصلة 228 هي 82.690 غرام. هادو كتبوا غرام الله يرحم والديك، هادو كتبوا غرام بالنسبة للناس اللي مازال تابعهم البراشيك، هادو كتبوا غرام ياك. غنمشيو عاوتاني قلنا نمشيو عاوتاني للأخرى هاجي وهاجي ياك، هي 322.598 موان 256 ماشي 56 837 شحال هنايا 65.706 غرام ياك. اشنو عاوتاني هنايا شحال شفت هنا زيرو، شحال شفت هنا 322. دونك بغيت ندير هاجي وهاجي فوالا شي غير ابسطها لك. انت شفت الرقم اللي عندك ماشي يخرج لك سالب ولا يخرج لك موجب، حنا كنعرفوا كيفاش نتعاملوا مع داكشي فهمتي. الصفر بغينا نقصوا منه 322.598 شحال خرجت ليا ناقص 22.598. كيف ما كنقولوا الا خرجت ليا موجه سالبه كندير بلوس 400 شحال خرجت ليا 77.40 جوج، وإلا خرجت لي أكثر من 400 كنقص 400 فهمتي. دونك هذه كتكون فيها 77.402 غرام ياك. غندير واحد الكونترول ونشوف واش أنا غادي مزيان ياك. اش بغيت ندير؟ غادي ندير 77.402 بلس 55.622 بلس 118.606 بلس 82.690 بلس 65.761. لا سوم ديال هادشي خرج لي فيه 400. دونك لا سوم ديال لي زون خرج ليا 400. دونك انا الحساب ديالي مخير كاع فهمتي. هادشي ممكن ديرو في الطابلو فهمتي، ممكن ديرو في الطابلو. انايا باش نبقى كنسطر باش ما نضيعش الوقت فهمتي، ممكن ديرو في الطابلو دير اونغل ادوبتي فهمتي، دير لونغل ادوبتي وتقدر غير اولا تحسبهم غير كدير حساب كدا هاجي موان هاجي اش كتسوى لي هاد سميتو هاد البي اس ا سي اس كدا فهمتي تكتبهم ماشي مشكل واخا ما عليناش. انا عاوتاني نمشيو للسؤال 3 جوج اش فيه calculer la distance horizontale entre la station de chaque sommet. La distance horizontale ما عرفتينا distance inclinée ياك distance inclinée. كيفاش نحسبوا؟ إلا عندي مثلا واحد المثلث بحال هكا وعندي هذا الضلع ياك، عندي هذا الضلع وعندي هذا الضلع وهذا قائم الزاوية بالعين ياك. اشنو كنمشي كندير مثلا كان هذا ا بي سي حسب مبرهنات فيثاغورس اشنو كتقول لك؟ كتقول لك ان مربع الوتر كيساوي مجموع تربيع الزوايا المحاذية للزاوية القائمة. دونك هنا ا سي او كاري بلس بي سي او كاري فوالا. حتى هنايا كتطبق القاعدة، ولكن انا اش بغيت هاجي بغيت اسي ياك، بغيت اسي انا اللي بغيت ياك متفقين. بغيت اسي يعني شنو غادي ندير؟ هاد اسي نجي هنايا دونك ا سي اس 2 كتساوي لي ا بي اس 2 موان بي سي اس 2. مزيان. واش انا كنقلب على ا سي اس 2 او لا ا سي؟ كنقلب انا على ا سي ماشي على ا سي اس 2. دونك ا سي اشنو كتساوي ليا؟ انا كنعرف بلي الا تلاقى راسين مع او كاري كيدير او كاري كيدير راسين كيبقى ليا ا. دونك غنرفع على هادشي راسين درت عليها راسين ودرت عليها راسين ياك مشات او كاري مشى راسين. هنايا كنسق فيه راسين اللي هو ا بي اس 2 موان بي سي اس 2
دونك انا غادي نخدم بهذه القاعده هادي ياك. هذا هو اش بالنسبه لي ا بي هو دي بي ياك، و بي سي سيتان هو دي نيفل. فهمتي؟ دونك هكا بغيت نخدم باش نجبد دي اش. فوالا انا نمشي لا واخا غادي يبان لك الدينيفلي سالب حيت راه بيدخل عليه او كاري ديرها في بالك. فهمتي؟ نديرو دي اش ديال ا هي اش هي الراسين ديال اش ديال الديب اللي فيها هي الديستونس سويفون لا بونت ديال 72.15 راسين موان 2.5 للسيتان. هادشي نحسبوه 72.15 للسيتان موان فتح القوس موان 2.5 للسيتان. هادشي كله هذا بغيت نجيب ليه راسين اونسيان تعطيني 72.10 تعطيني 72 شحال؟ فاصلة 10 72.10. هذه الديستونس ديال ا هذه لقيناها ياك. نفس الحاجه بغيت نمشي لاس شنو ندير؟ بغيت نمشي للديستونس اس بي. اشنو كتسوى ليا؟ دائما ديستونس سوفون لا بونت اللي هي 74.92 هادشي او كاري موان اس بي اتش تكون حيت كنقول منها هادشي ناقص 0.38 او كاري. نعاود نحسبها اشنو نجي 74.92 أس 2 موان نفتح القوس غنحسب بحال هكا نفتح القوس 2.38 سد القوس ورفعو كاري شتيه وندير تساوي وندير راسين اونسيان هكا 74.88. فهمتي؟ دونك هادي حتى هي جبدناها ياك. عاوتاني نجبدو الأخرى دابا عرفنا العلاقة ياك. راه نديرو ابليكاسيون نيميريك نيشان هي 56.99 أس 2 موان 0.45 هادي ديال السي 0.45 أس 2 نديرو هكا راسين ديال لونسيان كتساوي 56 هادي نرجعوها هادي فاصلة 56.99. هاي حتى هادي لقيناها دي ديال 56.99 ياك. مزيان لقينا ديال سي. دابا نمشيو نشوفو ديال دي ياك 73.97 أس 2 موان 2.56 أس 2 هادشي كله راسين ديال لونسيان تعطينا 73.92 فهمتي؟ 72 غنشوفو ديال الاخرانيه. شوفو ديال هي سميتها شنو كنا عندنا باش تراجم قلنا سيدي 73 قلنا 73 فاش ياك 62.33 دا ناقص 1.78 أس 2 دا راسين اونسيان هي 62.30 ياك. دائما كنجيو دابا انا كنقلب على هذا ياك نفس القضيه ها شوف فيه ا بي أس 2 كتساوي هذا زائد هذا وكاري هذا وكاري زائد هذا وكاري ياك. اشنو بغيت انا؟ بغيت اصل كنحول اصل لهاد الجهه
كنخلي راسي مثلا على الجهه كنجيب عليها على الجهه بس ياك انا بغيت اس ما بغيتش اس سيتنا دونك كنرفع على الشيء كنبقى كنعوض شنو هي ا بي عندي هنايا ا بي هي دي بي ياك ا بي هي دي بي ياك ا بي هي دي بي ا بي هي دي بي و بي سي هي دينيفلي ياك انت بالنسبه ل او قلنا 62.33 السيتنا موان 1.78 السيتنا كتساوي الراسين جيرونسيان هي 62 بالنسبة للدي ديال او 62 فهمتي 62 حتى هنا راه مزيان ياك حتى هنا راه مزيان كالكولينا لي ديستونس وبقينا خدامين مزيان واخا اش باقي ليا دابا دوز السؤال الثاني السؤال الثالث هو كالكولي لا سيرفاس انا ما غاديش نجي لك سميتو الطابلو وداكشي انت حاولت قاد هاد المسائل فهمتي حاولت قاد المسائل ديال الطابلو فهمتي حاولت قاد المسائل ديال الطابلو وجيب لك شي بوكس نتمنى تكون داكشي اللي درتي في الامتحان فهمتي نتمنى تكون داكشي اللي درتي في الامتحان ان شاء الله المهم قلنا قال لك دابا كالكولي لا سيرفاس ياك كالكولي لا سيرفاس ديال البوليغون واخا نعطيو هذا اس 1 دائما وهذا اس 2 هذا اس 3 هذا اس 4 وهذا اس 5 لاصون ديالو كيعجبني لاصون هذا لاصون ديال من اس 1 حتى لاس 5 كيساوي ليا اس ديال ا بي سي دي او فهمتي كيعطيني هذا الصوم هذا المجموع ديالو تاع هذا بليس وغادي هكا فوالا مزيان شنو القاعده اللي غادي نطبق بيان سور هذه هي هما اللي فين كنطبقوا اس مثلا اس 1 اشنو بيساوي ليا اس ا فوا اس بي فوا سينوس ديال مثلا الفا واحد كلشي مقسم على جوج ياك كلشي مقسم على جوج بتعطيني الريزولتا فهمتي بتعطيني الريزولتا ياك نعاود ندير اس 2 تعطيني اس بي فوا اس سي فوا سينوس ديال الفا جوج سور 2 وتعطيني عاوتاني واحد الحاجه عاوتاني اس 3 تعطيني اس سي فوا اس دي فوا سينوس ديال الفا 3 ديفيزي بار 2 اس 4 كتساوي اس دي فوا اس او فوا سينوس ديال الفا 4 سور 2 اس 5 كيساوي اس او fois S A fois sinus de alpha 5 كلشي ديفيزي بار 2 هادو كاملين بغيت نجمعهم ياك بغيت نجمعهم ويعطيني لا سيرفاس توتال ديال ا بي سي دي او فهمتي ويعطيوه ليا فهمتي اشنو مازال اخر احنا شنو دابا راه خاصهم دي غولاسيون اللي كيكونوا بانال بزاف هما اللي كيجيبوا لك النقط فهمتي يعني ما تحاولش تبقى كل موجد مزيان وكذا لان كاينين شي حويجات اللي بساطين بزاف كيجيبوا النقط فهمتي المهم قال لي كالكولي البيريمتر كاين اللي مازال كيكتب ليا في البيريمتر كاين كيفاش مثلا انت عندي انا واحد الشكل هذا اشنو البيريمتر تاع هذا البيريمتر هو هذا واحد الشكل والمحيط والبيريمتر هو لا سوم ديال لي ديستونس فهمتي لا سوم ديال لي ديستونس اللي كيشكلوا لي الكونتور فهمتي لا سوم ديال لي ديستونس اللي كيشكلوا لي الكونتور ياك ولكن كيفاش غادي ندير هذه الحسبه كيفاش غادي ندير هذه الحسبه ها انت
كيفاش غادي ندير حتى غادي نحسب هاد المساله هادي. قاعده تاعي بسيطه جدا، ياك قاعده تاعي بسيطه جدا جدا، فهمتي؟ دونك كاين شي حوايج اللي تقريبا واش بغيت نقول لك بساط، ياك ما كيديوش الوقت في البريباراسيون، ياك ما كيديوش الوقت في البريباراسيون، ساهلين كيجيبوا النقاط، فهمتي؟ كيجيبوا النقاط وبايخين بزاف، فهمتي؟ هذه هي كنشد مثلا عندي بنان اشنو كنشد هذا التاع ياك السيتان مثلا اس بي السيتان بلس اشنو هو التاع الاخر اس ا السيتان ياك اس ا موان 2 فوا كوس ديال الفا 1 فوا اس بي فوا اس ا، هادشي كلو راسي باش يعطيني اش يعطيني ا بي، حيت انا كنقلب على هذا ما بين ا و بي وبين بي و سي وبين سي و دي وبين دي و او وبين او ا، لا سوم ديالهم كيساوي البيريمتر، فهمتي؟ لا سوم ديالهم كيساوي البيريمتر، يعني اش كنجي بغيت نحسب انا ا بي وبغيت نحسب بي سي وبغيت نحسب سي دي وبغيت نحسب سي دي او وبغيت نحسب او ا وبغيت نزيدهم على بعضياتهم باش يجيو البيريمتر بلا معنى، ياك بلا معنى ماشي بالمتر كاري بلا معنى، لا سيرفاس بالمتر كاري البيريمتر بالمعنى، فهمتي؟ هنايا كنكونوا صحينا درس صحينا عندنا واش صحينا التمرين الثالث ديال البروف 2019 ديال الدوزيام اني، دونك حاجه اللي بسيطه وزوينه فيها نقاط ساهلين، فهمتي؟ فيها نقاط ساهلين وزوين داكشي، وكنتمناو لكم التوفيق ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.